مساء الهنا على أحلى وأغلى اخوات في الدنيا كلها. النهاردة هعمل معاكم أكلة حلوة جدا، كباب الحلة. أحيانا كتير جدا بنكون مستعجلين ومحتاجين إن احنا نعمل أكلة تكون مغذية وسهلة وسريعة ومفيهاش مجهود. هنعمل مع بعض كباب الحلة، من الأكلات التحفة جدا اللي أنا بعشقها. الصوص بتاعها بس حكاية، طعمه أروع من اللحمة كمان. ومش بس كده، هنعمل معاه كمان رز بالمستكة والحبهان، تحفة جدا يتاكل لوحده كده من غير أي حاجة. اللحمة معانا مستوية ودايبة دوب. شايفين الجمال؟ ولا أروع من كده. نقدر نقدم معاه سلطة بلدي أو إن احنا نقدم معاه كمان عيش. بس قبل كده ما نبدأ الفيديو، أتمنى إن انتوا تحطوا لايك وتشيروا الفيديو ده لكل حبايبكم علشان القناة تستمر وعلشان كمان تكبر بيكم وليكم. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. هنروح على البوتاجاز مع بعض كده، وهنحضر حلة وهننزل فيها بمعلقتين من الزيت. وهنزل كده بالبصل، عندي بصل متقطع جوليان او حلقات زي ما انتوا شايفين كده. هنزل بنص الكمية بس، وهتعرفوا دلوقتي ليه. النص بس، مش هحط البصل كله. هديله تشويحة مع بعض كده. لازم ايدي في البصل علشان ما يتحرقش معاكم. بقلب فيه على طول كده لحد لما ياخد اللون البني الفاتح ده، او اللون الذهبي الفاتح ده. اوعي يتحرق، لان البصل لو اتحرق هيمرر معاكي وهيغرر طعم الاكله خالص. بعد كده جبت لحمه متقطعه مكعبات زي ما انت شايفه كده. عندي هنا اللحمه فيها نسبه من الدهن، يعني فيها دهون كده. لو اللحمه حمرا بتكون افضل. فانا عشان اللحمه فيها نسبه من الدهون ما حطيتش غير معلقتين بس من الزيت. لكن لو انت اللحمه بتاعتك حمرا ومش دسمه، تقدري تحطي كده مكعب زبده في الاول، او سمنه علشان الاكله كده تبقى دسمه شويه. شوحت اللحمه لما نزلت الميه بتاعتها، وبعد كده نزلت بالبهارات بتاعتي. حطيت نص معلقه كده من الفلفل الاسود، وحطيت معلقه كبيره من الكزبره الناشفه، وحطيت كده كمان حوالي ربع معلقه من سبع بهارات ودي اختياريه. وحطيت كمان كده ربع معلقه من القرفه. دي حاجه تحفه جدا، يعني بنصحك ان انت تضيفيها لانها بتدي نكهه ولا اروع من كده. تمام كده. وحطيت كمان ربع معلقه من الكاري، وكمان ورقتين من اللورة. وما حطيتش ملح دلوقتي خالص. هشوح بقى اللحمه كده مع البهارات بتاعتي دي لفتره كده كويسه، لحد لما الريحه كده تطلع معايا واللحمه تنشف خالص. بصوا الحركه دي مهمه جدا، بتنقل اللحمه وبتطعمها، اصلا الريحه نفسها تاخد العقل. بعد كده جبت نص كوبايه من الميه، نص كوبايه بس، ما تكتريش على كده. هنزل بالميه، وهبدأ ان انا اشوحها مع اللحمة بتاعتي زي ما انتوا شايفين كده. وهغطي وههدي النار خالص، وهسيبها بقى. بس طبعا عيني عليها، كل لما احتاج اشوف ان هي محتاجة مية او نشفت معايا، هزودها كده نص كوباية مية. بصوا كده البصل معايا اللون المية عامل ازاي، متكرمل ولون تحفة. وده هو اللي انا عايزاه وده المطلوب. علشان كده ما بنزلش بكمية المية مرة واحدة. ولازم كمان ان هي تستوي على نار هادية علشان تطعم وطعمها يبقى حلو. طبعا كل شوية بقلبها كده وعينيا عليها، وبفضل اضيف لها كده شوية صغيرين جدا من المية لحد لما احس ان هي استوت. هنا ضفت لها كده نص معلقة من السكر. السكر طبعا مهم جدا، بيساعد في سوى اللحمة بسرعة علشان ما تاخدش معايا وقت، وكمان بيظهر نكهة التوابل التانية. بغطيها وبفضل برضو متابعاها. باسيبها بقى حسب نوع اللحمة وحسب الوقت اللي هي هتاخده في السوا. نص ساعة، ساعة الا ربع، زي ما هتاخد معاكي. شايفين لون الصوص او لون البصل متكرمل عامل ازاي؟ ولا الريحة تحفة تجوع. بصوا انا فتحت عليها اكتر من مرة، كل مرة بديها كده معلقتين من المية، وبغطي عليها تاني. وبرجع اشوفها. شايفين الصوص بتاعها عامل ازاي؟ تحفة جدا جدا. طبعا انا متابعاها، بس انا طبعا مسرعه الفيديو علشان ما اطولش عليكم. بصوا بقى اللون بقى عامل ازاي. يا سيدي على الجمال. ايه الجمال ده؟ شفتوا بقى؟ اهم حاجه ما تسيش عليها علشان ما تتحرقش معاكي وتاخد طعم مش حلو وريحه مش كويسه. كباب الحله مشهور بالريحه بتاعته. بعد كده فتحت عليها وبختبر اللحمة بتاعتي. ضغطت عليها كده، بطلع حتة من اللحمة وبشوفها كده بالمعلقة بتاعتي. لقيتها اتقطعت معايا بكل سهولة. انا محتاجة تستوي مش سوا كامل، لا تستوي كده 90% او 85%. يعني اللي هو انتي تقدري تاكلي اللحمة بس فيها شدة شوية. هجيب بقى كمية البصل الباقية. انا حطيت نص كمية البصل بس في البداية. هحط بقى النص التاني كده في الوقت ده، وهديله كده تشويحة مع اللحمة بتاعتي.
وهسيبه كده لما ينزل الميه بتاعته. ودي تريكه مهمه جدا، ما تنزليش بالميه على طول، لازم تسيبيه كده لما البصل ينزل الميه بتاعته. بعد كده هنزل عليه كمان بنص كوبايه من الميه. تمام كده. وهغطي عليه وهسيبه بقى كده حوالي 10 دقايق مع بعض، لحد لما البصل ده يتكرمل كده ويختفي وما يبقاش ليه اي اثر خالص. وبعد كده نرجع نشوف هنعمل ايه. سبته كده ورجعت، شايفين البصل لسه شويه اهو، انا عايزاه يختفي خالص. هبدأ بقى في المرحلة دي ان انا اضيف له الملح، لان انا ما كنتش ملحت اللحمة بتاعتي خالص. وهضيف لها كمان كده شوية من المية، لانها محتاجة مية معايا. زي ما قلت لكم بضيف حوالي معلقتين من المية، ما بكترش خالص في كل مرة. ونزلت بالملح بتاعي كده. كده تمام التمام. هسيبها بقى كده لمدة برضو 10 دقايق كده، لحد لما الصوص ده القوام بتاعه يوصل للقوام اللي انا عايزاه. وبعد كده نشوف هنعمل ايه. كده بقت تمام التمام، شايفين؟ وانا عايزه فيها كميه محترمه من الصوص علشان الولاد بيحبوه. يلا بينا نقدمه مع بعض. هنقدم بقى كده في اي طبق عندك او قالب او سرفيس. حطيت كده الكباب الحله بتاعي اللي ريحته قلب الدنيا كلها تجوع بجد. شايفين عامل ازاي؟ هشيل بس كده ورق اللورة، وكده بقى جاهز على الاكل. هنقدمه لوحده؟ لا طبعا. هنقدر ان احنا نقدمه كده مع رز بالمستكة والحبهان. حاجة كده وهم تتاكل لوحدها. ومش بس كده، لا كمان هقدم معاه سلطة خضراء. بس تعالوا كده نشوف كده الصوص بتاعنا. بصوا الإضاءة كانت مفتحة لون الصوص بتاعه غامق كده ولونه حلو قوي زي ما انتوا شايفين كده. تقدري ان انت تقللي كمية الصوص حسب رغبتك. وادي الرز اهو بالمستكة والحبهان. حاجة كده ريحة وطعم ولا اروع من كده. وسلطة بلدي. وكمان تقدري ان انت تاكليه مع العيش. تعالوا نشوف اللحمة مع بعض كده. اللحمة مستوية ودايبة دوب، مش مستحملة ان انا المسها. بجد تحفة جدا جدا. حاجة رهيبة، طعم حكاية. اتمنى ان انتوا تجربوها. وانصحكم بقى، ناس هتقولي انت ما ضفتيش توم ولا ضفتي فلفل ليه. بصوا يا جماعة، كباب الحلة الطريقة المفضلة واحسن طريقة ليه وعن اقتناع وبجد بدون جدال، هي ان انت تعمليه بالبصل وبالطريقة اللي انا بقولك عليها دي. بدون توم بقى وبدون فلفل وبدون اي حاجة. جربيها بطريقتي كده وقولي لي رأيك فيها ايه في الكومنتات. بجد هتعتمديها ومش هتغيريها. والرز كمان اللي بالحبهان والمستكة ده حاجة روعة. ناس كتير هتقولي عملتيه ازاي. ولا ابسط من كده، معلقه زيت على معلقه زبده. وحطيت كده فصين من الحبهان. يعني حاجه بسيطه جدا من المستكه. وشوحتهم كويس ونزلت عليهم بالرز المغسول كويس جدا. واديتهم كده تشويحه لحد لما الرز لمع معايا. بعد كده نزلت عليه بالميه المغليه. وسبته بقى يتشرب وهديت عليه النار. وبقى بالجمال اللي انتوا شايفينه ده. بجد وجبه متكامله القيمه الغذائيه، سهله سريعه. ما خدتش وقت خالص. لو عجبك بقى الفيديو، ما تنسيش تدعمي القناة باللايك والشير. دمتم في حفظ الله، والسلام عليكم.